من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الله الذي لا إله إلا هو الله الذي لا إله إلا هو لا إله إلا هو لا العزيز الجبار المتكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم اقرأ باسم ربك الذي خلق. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق
لم يلد